حاليا. اختي الخدمة و stress ديال الخدمه، عييت اختي. بغيت انا وياك نديرو شي تسافيره والله، نهرسو بها الروتين شويه، خصوصا دابا العيد تا هو جاي في الطريق، غادي نضربو تماره مزيان. انا ما عنديش مشكل نخرج انا وياك، نضحك انا وياك، وقت نمشيو لشي بحيرة ونمشي لل piscine ومولا ربي. اش بان لك ال week-end الجاي نسافروا انا وياك؟ شحال نجلسوا؟ نمشيو غير لمراكش، قريبه. مشات، انا ما عنديش مشكل. عرفتي غادي نمشيو حنا الجمعة بالليل، حيت نصبحو تما، كندوزو الحد وعاوتاني الحد بالليل نشطو. فكرة واعره، مشات. شي نهرسو الروتين. عرفتي انا راه حسيت براسي، النفسية ديالي راه تحطمت. صنطلي جات واحد المرة دابا طيب واحد القصريه ديال الفيصه في الدار، والله حتى تمشي تاكلها معايا حليمه، يلا. الشايبيه، تبارك الله عليك، عجباتني الخدمة ديالك. لا. الصالون. حليمة. تبارك الله كيشعل. ربي يخليك، انت عرفتي عليا. دخلتي؟ والله جيت غير دابا. ايوا كي جاتك الخدمة وكي جاتك النقا وكي جاك بنيتي؟ قبلي عليا، رانا عمره كبيرة والزمان اللي خرجني بنيتي نشقى. ماشي مشكل، انا نحسبك بحال ما يمشي، ما يكونش بيناتنا الفرق، ما كاينش هذا فقير وهذا غني، حنا كاملين بحال بحال. ربي يخليك اميمتي، الله يطول في عمرك. كي شتي دركا هي الحالة ضعيفة وما عنديش وما كاينش اللي دخل عليا حتى قبطه النعناع، الا ما جيتش نديرها كنت كرفس، راه ما كاينش اللي يعطيني يا بنيتي والولاد عاكيس. ما تخافيش، مادام دخلتي عندي الدار الكبير ما غادي يخصك معايا حتى شي خير، كنبغي غير المعقول. لا بنيتي، كلي معقول. انا الله يخليك راه ما كنبغيش زاكزاك، جيني غير المعقول، ديني بحوايجي. والله بنيتي لا يحشمنا، انا والله الا حشمانه منك، باغا نقول لك شي حاجه وحشمانه والله. كي شتي بنيتي ملي غسلت الثلاجه، جمعت ديك الخضيره اللي ما كليتيش باغاها، واحد السوبيره ديال الحلوى، عزلت لك المقادين والمهرسين هزيتهم، حيت شوية الفورص تمايا مخلط مع القمح هزيته، راه عمرت واحد القفيفه. كي شتي عندي لي تاما وما بغيتش نقول لك عاد نجمع، جمعت بيدي. لا ماشي مشكل، خدي اللي بغيتي، والخضره انا راه ما كنتغداش في الدار، قليل فاش كنصايبو. بيدو ديال زيت العود بغيت ناخذ منه واحد جوج يطرا وقلت تا نتشاور معاك. خودي بصحة والراحه. كله. اللي خصاتك خديها. ربي يخليك، ربي يخليك، الله يطول في عمرك، الله يعطيك صحيحتك والله يهز بشانك. عافاك صايبي ليا معاك salade بالخضره. اييه. معاك كثرت هاد الايام الماكلة ديال الزنقه. مرحبا بنيتي، درك نوجدها لبنتي، درك نوجدها. الله يعافيك، ضربي راسي شويه. انت نبغي نمشي، عطيني عاشي 400 باش نركب. لا تتسالي ولبسي جلابيتك، انا غادي نعطيك 100 درهم. واخ، الله يخليك صحيحتك، الله يعطيك ما تعطي. تبارك الله، والله الا راني عايشه مع هاد الناس الهلاي يبعدهم عليا الصراحه، اللي قلت انا ما تقولش ليا لا. مال هاد الباب مالو يا حنان؟ فين نجي نصيبو ناعس؟ فين نجي؟ الله يا ربي داري، الله يا ربي داري، ربي العالية. نبيل ونبيل وليدي. غير. نوض وليدي نوض، رانا جيت. ربي العالي، ظهري ظهري ظهري. فين كنتي امك؟ فين كنت؟ في تمارة. فين كنت؟ قديت نحيد يا وليدي الطابليه، هز عليا كاع الميات، وراه 6 العشية وليدي. 6 العشية؟ اي. وراه ما ناعسش امي حتى 11 ديال الصباح، هذا ناعس. يا وليدي يا نوض شوف لك ما تقضي، واش انت ناعس؟ انا راني عييت، شو المراة مسكينه ما خلات ما عطاتني ومدت ليا، نوليت نمد يدي اللي يسوى اللي ما يسواش. اش غنقضي امي؟ انت راك عارفه الوقت صعيبة ومزيره، وتا انا بغيت نعمر الشوايات ونعمر الفاخر والبصله، ما عنديش راسني به. ايوا نوض تقاتل، هز بعدا الصنادق ديال الخضرة خاوين، وجمع بشوي بشوي ونعاونك تا انا. الصنادق؟ اييه. وما راه كيخدم الحمار. ايوا حاشاك وليدي، عليا انا دابا وليت نضرب عليك تماره وليت حماره ياك؟ هذا هو الشيء اللي نستاهل من عندك. لا لا حاشا امي، انا ما قلت لك بحال ما هكاك وما بغيتش نقصد هكا، هادشي اللي فهمك ثقيل وما عرفتش مالك تفهميها بوحدك. ايوا الله يصاوب وليدي من عنده. بغيت نقول لك اش كاين؟ عيد ما بقى ليه والو، قاتلو سويمينه وكل شي بنادم عيد، كل شي بنادم شرا الحواله، كل شي الزناقي تسمع فيهم مع حتى لهاد الدار. علاش شي الوالدة ما دايراش على الشوال اللي ما جامعش شي بركة لمول الفراقش؟ يا وليدي راه الفلوس اللي نشدات تمشي في المعيشة وفي الدواء، راه ما عنديش، ونوض تقاتل جيب لينا حتى حنا الحولي. واخا عاد تيريس. قهرتينا حتى هي خدامه، حتى شي خدمة ما كاينه سميت خدمة. ياك؟ ولكن بلاتي بلاتي، هي هاد الحلوة اللي غادي يخدم. كانت راس عند رجلي. عندي لك الوالدة واحد الحل. ما هو؟ غادي. اش كاين؟ ولكن عطيني ودنك وتصنطي ليا بلا ما تبقاي تغوتي والناس يبداو يسمعونا والجيران والحيوطه كيسمعوا. ها هي. غنتبوحطوا على الناس ونقول لهم ما عندناش باش نشريو، ونضحكوا على هذا ونضحكوا على هذا، ونجيبوا الحولي ونجيبوا تا البركة باش نعيشوا مورا الحولي. واش انت مسطي؟ واش نتايا بعقلك تاع قلبك النعاس نتي باكي تخربق عليا؟ سيري نوضي، خلي الجيران يديروك ضحكه، بداو يضحكوا عليك يقول لك الشعيبيه ما معيداش. تي مالكي؟ مالنا حنا اصلا راه ما عندناش، وزيدوا حنا ما غنديروش شي حاجة اللي حرام، غادي نتبوحطوا على الناس ونلقاو الحولي باش نعيدوا. وراك عارفه مور العيد عاوتاني راه كتكون الدنيا ناعسه، خاصنا نلقاو باش نطيروا. ولكن وليدي انا نبغيها حلال نطيب، علاش هادي راه حلال لابسه طيبة. وكايه وخارجه نضرب في تماره باش من ما تجيدي. حنا مال الوالدة غنخشيو البنادم يدو في جيبو وغنشافروا ليه؟ حنا راه حنا ما عندناش الوالدة، الغالب الله. سعفيني سعفيني الوالدة. هو وليدي اللي بغيتي يدير، ولكن التقليد تهزات، انا ما قاده على تقليد. وصافي الوالدة انا نحلف وتدي لنا عليها. يلا ياك خويا عمرك شي مريد ديرهاش. انا جيت لك خويز ديال الدار وربي العالية. يا الدار وربي. نلقاو الشياطه اللي شيطه على بنادم في الديور تجيبها لينا. داير غير مولي هذيك القهوة الله يحفظك. بنيتي راني مقبيله وانا مقابله، راكي شتي درك هيا العيد والعواشر وما عنديش باش ما سخاك الله عطيني، انا مزاوقه فيك بنيتي وديريني كي مهمتك ما كاينش اللي والله يا خالتي يلا خارجه من القهوة ديالي وحق الله، راك عارفه هاد العام هذا راسك شوية شوية عندكم خير ناقصة. بنيتي عندكم خير. عافينا الله يا وداد، ادعي معنا شي دعوه وقولي هل من المزيد هل من المزيد. الله يجيب لك الرزق، ولكن بنيتي مرة مرة ندوز عندك هنا ودوري معايا انا مزاوقه. يا بنيتي راه الظروف اللي خلاتني نخرج وندير صينية، راه ما عنديش الراجل وعندي اليتامى والمعاقين. تعالى بنيتي نحيدو من هاد الصداع ونعاود ليك. كي شتي مهمتي دركا يا انايا راه ربي اللي طالع بيا، راني درت وجهي ورا داري باش خرجت هاد الصينية ونطلب الجواد ونطلب الحباب، ها ويعطيوني عا باش نعيد. وقيلا فين تجي عندي انت القهوة ياك؟ لا بنيتي ما تندخلش كنحشم نشوف عا. سمعي الحاجة. يلا معايا خلي النمرة ديال التليفون ياكي، وان شاء الله يكون خير، راك عارفه العيد دابا وكثروا الناس. وبغيت ما ناكل بنيتي ولدي الجوع. يلا معايا. الله يرضي عليك بنيتي، الله يفرجك بالرضا. اختي حليمة دخلي. الله عرفتي سخفت والله، كل ما جات ديك المرة تعاوني. عرفتي سيمانه ما شفتك. اختي راه غتعمل راك عارفه الخدمة وجري من هنا، وكنقلب دابا على الناس اللي ما معيدينش، راك عارفه حيت كاينين كثروا غير نصابه في هذا الوقت. عرفتي الحليمة اختي اليوم طرا ليا واحد الوجست في القهوة ما تقبلتوش. شنو طرا لك؟ عارفه انت حياتك كلها غا افلام. عرفتي واحد الفيلم اليوم راه سيناريو. قولي لي راني متشوقة، قولي قولي. كنت جالسة كنحسب في la caisse، حتى جات واحد المراة مسكينه ديال الصينية الماتني يا حليمة والله. علاش دابا الناس اللي عندهم واخا غيخرجوا غير جوج حواله ما يخليوش هذوك الناس مساكن بحال هكاك، واش ولا لا؟ دابا راه كاينين الناس اللي كيخرجوا، ولكن كاينين اللي شفاره، دوك اللي كيتكلفوا بداكشي كيطلعوا شفاره وكيديروا الفرزيات كيعطيو غير لما نبغاو. شوف يا صاحبتي ماشي كلشي بحال بحال. ماشي عرفتي ماشي كلشي بحال بحال، ولكن هما خاصهم يعرفوا لمن يعطيو. والله حليمة وتشوفي هاد المراة هادي تتألمك حالتها صاحبتي، انا بقات فيا وشفتها بحال العود ديال امي الله يرحمها. هاد المراة هادي ما عندها ولاد، ما عندها عائلة، ما عندها حتى شي واحد اللي يخدم عليها. قالت لك عندها اليتامى مسكينه. دابا خلينا من هادشي كامل، واش قادرة نديروا واحد جوج حواله جوج لواحد ونخرجوهم في سبيل ما الله؟ عنديش مشكل، انا راه لقيتيني اصلا كنقلب، راه بغيت غير نلقى الشخص المناسب اللي غادي نعطيه. حتى هادي مزيانه، غتجي معايا انت واحد جوج الناس ولا ثلاثة على داكشي اللي غتقدر عليه، وانا كذلك بحال هكاك، ونخرجوهم ونصدقوهم. وهادي فكرة زوينة. وحتى الناس اللي تنعرفوهم غادي نعيطولهم في التليفون واخا يساهموا معنا غير بشي حاجة بسيطة. مزيانه كاع، ما كرهناش حنا نخرجوا حتى 10. هذاك الشيء اللي كاين. شوفي هادشي غنلقاو لهيه، واش الدنيا دايما اخرتها تورا. ديما شو اصلا العيد راه فايت باش ما عطا الله. يا اختي حليمة كيبقاو فيك غير وليدات الصغار مساكن. عرفتي تصوري معايا والله الا هاد المرة بقات تألمني في خاطري اليوم، المحاج غيجيني النعاس اختي. صافي ما ديريش في بالك، راه كاينين الناس ما اكثر منا ما لاقين حتى ما ياكلوا. شي حنا راه كناكلوا بعدا في ديورنا، اما راه كاين حتى داك الطرف ديال الخبز ما لاقيش باش ياخذو. بصح وحتى واحد ما تيحس بالدرويش. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. نطيب لك شي قهوة، ولكن قولي لي بلا بغيت عويصير ديما جاياك القهوة. قهوة يلا صايبت لي السيدة اللي كتعاونني في الشقة، خصني نجيب ليها عصا نبرد بيه. واخا لاله شي عويصير كون طقطق. الله يخليك ليا. امين يا ربي تقدرنا على فعل الخير يا ربي. بغيت من نهضر معاهم وباقي نخلي الزبل هنا. اختي السلام عليكم. اختي الا بغيتي، سمحي لي دخلت كداخله ماشي. قفزتيني خويا. اختي الا بغيتي تعاوني معايا والعيد داخل وما عنديش اختي باش نعيد. وانت ما خدامش، ما عندك حتى شي صنعه ديالك، عندك شي وليدات، مزوج؟ واختي اش غنقول لك، انا راك خدام في شركة وملي شدني ال tension وشدني السكر والصحة قلت، المراة هربت وخلات لي الدراري وبقات عندي اختي الدريه صغيرة وما عنديش من نجيب لها الحليب وراه طرابيه مسكينه. ولا بغيتي تعاوني معايا اختي؟ مرحبا، ماشي مشكل. وانت معيد ولا ما معيدش؟ راه قلت لك اختي انا ما عندي لا عيد لا والو، راه عالم بها الله سبحانه وتعالى. خلي لي الرقم ديالك. اييه نخلي اختي النمرة ديالها، كاين شي محسنين كيعطيو الحولي. كاينه. ها هي اختي نمرتي، والوقت اللي اتصلتي بيا نجي عندك. صافي. سمحي لي اختي الا دخلت كدخله شبي نبيل. صافي. الله يرحم الوالدين. انت ما صبحتيش خبي في جيبك، علاش ما خبيتي في جيبك؟ يا وليدي ها اسكت. يا سلام. الجيران كيتصلوا. بغيت ليهم. هضري بشوية، هضري بشوية. شوف وليدي هادشي اللي جا الله وهاد الدراهم ديال اليوم. لا ما تبقاي تكذبي عليا امي، راه مع 50 40 درتها تحت. يا وليدي انا راه هذاك خدام معاك، راه انا ديال بيدي راسي يدي مقطوع امي وما تضيعينيش في راسي في عقلي. راه انا تلاقيت مع ديك الدريه الله يعمرها دار، ما عرفت سميتها مولا ولا شي يقولوا لها، دبرت عليا بالمزيان، راه جبدت لي درسه ديال الفلوس حطيتها في الصينية. شي قلت لي في القهوة يا وليدي، وشحال اثرت فيها وشحال بقيت فيها، وقالت لي راكي بحال المهم تي حسيت بك وحسيت بك وبركات مسكينه تجبد وتبيت. الصراحة بيني وبينك عايشين، وبيني وبينك هما يعطونا الجريالات تي كاع ما يبانوا ليهم، القهوة قد الخلا، شتي الحوايج اللي لابسه كي دايرين. ناضيه هيلي يا وليدي، مالي انايا كدافنه راسي في الكوزينات وفي الحكان وفي التخمير. شوف ها ما ضربت تماره ما والو، يرحم والديكم عطيوني. شوف تبارك الله رزق فاضي عليك يا فاضي عليا. امي الصراحة الفلوس داخله من هنا ومن هنا ومن هنا، وانا كنتي تجيب لي الشياطه. دابا وليت المحل بخير ندخل نجلس فيه وناكل فيه ونشرب فيه. شوفي هاد الطلبة هادي غنديروها خدمة مور العيد نبقاو نطلبوها عاوتاني. علاش مصديه؟ انا راه قديمة في هاد الطلبة تنحقق داكشي اللي ما حققتوش. واش باغا تحققي امي بسلامه؟ اش باغا دير؟ يا وليدي بغيت نمشي ندوز ال permis. دوزي ال permis امي، حنا باقي ما جبناش الحولي. يا وليدي راه ميمتك عندها موهبة يلا اكتشفت راسها. اش غديري امي؟ انت غدوزي ال permis وانا غنركب اللور، وبهاد الطليبات غندير الطوموبيل وتسوقي بيا وتحوسي بيا. الله صبور، اهو نمشيو لتركيا. صافي ما عندنا ما نديرو، عرفتي تركيا وتركيا يعطيوك بالاورو بالدولار. يا وليدي خاصنا نوسعوا هذا المشروع، نزيدو طلابه اخرين يجيبوا لينا. اييه متفق معاك. كاين واحد الدري صاحبي كيتشبك كيبقاش حاق على راسو، غنديرو يديه مقطوعين ليه ورجليه وغنحطوه في شي قنت ونعطيوه هاد التنكر وغيبقى حاط سينيه واللي داز يعطيه. وليتي ما خاصنا شي مرا يتيمة حدا ولاد الدراري صغار، عاود وليتيمات كيديو فلوس. بحال شي حاجة. ويلي يا ويلي، باقا السلقوطه صغيرة ودايره الدار والطوموبيل والفلوس. حياني حياني، حنا خويتي فين كنكونوا مخزونين؟ هادو كي كيديروا تيجمعوا الفلوس وباقيين صغار وعلى مزينها مالا. شو انا قاعد كشبرت والله الجمال الكحله لطيف لطيف. الشعيبيه طلعتي لي الحوايج تنشروا. عرفتيهم لك بنيتي المصبانه، كي شتي حوايجك هذاك ديك الحوايج عندك زينين، بان ليا بنيتي بحال خفاف ما يبانوش لا انا صابون. قلت لك البيجامه تصبريهم ليا طلعيهم للسطح، ولكن هذوك الشوميزات و la veste ديهم ليا للمصباح. هذاك الشيء اللي درت، هذاك الشيء اللي درت. كي شتي بنيتي انا ما نعست ما شفتو بنيتي راه راسي مالكي؟ وضربوا ليا اليتامى ولادي بنيتي، وشي ضرب شي وشي في السبيطار وشي في الكوميساريه باقي ما لحقتش عليه. والله بنيتي لا تقهرت. عاودي عا خلي داك الجمل راقد وصافي. راه ما عنديش الاولاد، راه عندي غير البنات. كي شتي تا واحد البنية راه ما عرفتش انا كي دار سيدي ربي تزادت، راني لايحه اليوم. دابا الحاجة راه كي دوختيني ما بقيت دوختي، عارفه والو. دوختي، دوختي. مرة تقول لي عندي الولاد مضاربين ليا في الحبس في السبيطارات الكوميساريات، ودابا تقول لي عندي البنات. يا كي شتي البكر ديالي راه مازال صغير ياك، هو وخو من الراجل الاولاني. ما تفهميش عندك بزاف قولي. وي بنيتي الفقر قلت الشيء الزوجة وقال بزاف الرجال انت. يا قلت الشيء بنيتي تتخليني قلت نتزوج الشيء عا ما كترشي. نبقى ناكل وناكل انا وبناتي. بغيت. ما جيت على خاطرك. بلا ما تقولي لي، راه عارفه راه يا خلاص. حنين، سير الله يفيضهم عليك. صافي. شوفي، هذا خلاصي، عطيني 400 باش نركب ضروري. 400 ما عنديش الصرف، يلا لقيتيني شريتهم من البنكه. وما كاين باس. حتى الغدا ان شاء الله ونعطيك. اي، الله يعطيك الخير. يلا عافاك، كملي ليا أنت راه- شوفي ليا الفران. عجنت لك مسيمنه، درتهم لك في الفريغو. والله عطاني في الفران، عندك تحرق. لا لا، ما تخافيش ما تخافيش، سيري الله يرضي عليك، الله يعطيك الخير. الخير كامل ما كتحاسب معايا الجريالات. حيدي الحوت من لاطا، شي فاش فالها. الجوع النوع يا ربي. السلام، السلام عليكم. وعليكم السلام. شي بخير؟ شي مزيان؟ الحمد لله، خلعتيني. لا، سمحي لي يا اختي، لو بغيتي تعاوني معايا على الضحية ديال العيد، راه ما عنديش اختي باش نعيد، ومقطع عليا هاد الليل، ومتزوج وعندي وليد، وكيجي مسكين ولدي يبكي عليا ويقول لي الدراري كيقراو معايا في المدرسة عندهم حوليه معمع، عندهم معمع، وانت ما عندناش بابا بابا، وراكي عارفه الحالة ضعيفة والوليد مقطع، وما حتى شي واحد اللي كيبغي يخدم من عنده. الله يا الله يا خويا، الله بقيتي فيا. عرفتي اختي، راه يلاه انا راه ما كنرضاش نطلب، تشوفيني بحال ما كتقولي، راه ما كنرضاش نطلب وما رضاش نسعى بنادم، ولكن الدري ولدي مسكين بقى يبكي عليا وصافي وهزيت راسي وحفظت على كرامتي وجيت. هاد الناس اللي فوق منكم مساكن تا هما راه تعاونوا معايا. واخا خويا، وديك الايد مالك فيها؟ هادي تقطعات ليا، تلاقاو لي الشفاره اختي وضربوني بجنويه وبغاو يضربوني الوجه، طاكيت بيدي بحال ما هكا، شات لي تلاحت. يا ربي الله، ما نكذبش عليك اخويا، ملي عاودت ظروفك ليا بقيتي فيا بزاف. حنا دايرين واحد الجمعية على قد الحال، غنجمعوا واحد ست الناس ولا اربعة وغنعطيهم الحولي. دابا غنعطيك اللي قسم الله، شري البصله وشري الفاخر وتنعيط عليك وجي خذ الحولي. لا، الله يكثر خيرك، الله يرحم لك الوالدين، الله يجعل ربي يحفظك وينقي طريقك من الشوك. سبحان الله العظيم، جابك لي الله بحال درهم ديال الحلال. هاني يا ولد الناس، ماشي مشكل، حنايا كاع بنات باب الله ولاد باب الله. اسمحي لي، غادي نسولك، ما ديرهاش مني قلب الصواب. إيه؟ انت ما كتعرفيش شي واحد ما معيطش؟ ويلي ضحاك يا عزيز لك الضحك. كتعرفي شي واحد ولا ما كتعرفيش؟ وعطى الله اللي معيط وعطى الله اللي ما معيطش. شوفي، غتشوفي لي شي واحد منهم يخلي لي الشوايه والقطبان والمجبر نعيط بهم، انا راه ما عنديش. بس كلام عاقل على راسك وعاقل على حوايجك. ايوا نضحك ونفوج. يا بس الله يعاونك، الله يسهلك. الله يرحم لك الوالدين. شوفي، واش انت غتبان لي في هذيك القهوة ديال الباراما هي؟ هذيك راه القهوة ديالي. تبارك الله. ايوا صافي، نجي عندك باش تعطيني العيد. ان شاء الله يا ان شاء الله. السيمانة الجاية. صافي صافي. الله يسهل. الله يرحم لك الوالدين. السلام عليكم. شوفي كيفاش خلعني، احيانا كيبقاو فيا بحال هاد الناس، يا ربي جعلني من نعطي. الو الو، حليمة، ça va؟ الحمد لله اختي، ما بقيتي رديتيش عليا. واختي كنت ناعسه، عرفتي راك عارفه مع الخدمة وكنجمع كتجمع الناس اصاحبتي. صاحبتي، توقدي معايا، انت راك عارفه بقات 3 ايام العيد، خاصنا نتلاقاو ان شاء الله ونعطيو الناس داكشي ديالهم. عرفتي حالي، ملي جيت نشوف لقيت هاد العيد هذا الناس راه ما معيداش بزاف. عرفتي شحال من راجل ومرا جاو دقوا عليا الباب بغاو العيد صاحبتي، وليت غير تنحشم تنعطيهم داكشي اللي قسم الله. واش غنقول لك، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، حنا داكشي اللي قدينا عليه هو اللي غادي نديرو. عندي شوفي حليمة، ان شاء الله انا غادي نعيط لهذيك المراة اللي تنعرف ياكي، وانت عيطي داك السيد اللي كنتي قلتي لي عليه، ونجمعوا عندي في العشية في الدار ونعطيهم هذاك الحواله. صافي مشات؟ صافي ان شاء الله نتلاقاو في الدار، في القهوة. لا، نتلاقاو في الدار. صافي. صافي ان شاء الله. يلا الله يعاون، خلينا اختي نكمل نعاس، انا ضيخه. يلا bisous bisous، تلاحي سلامه. ايوا نتكاو، الله يقدرنا على فعل الخير. السلام عليكم. صباح الخير. الله يرحم لك والديك، كتعاوني الناس، الله يرحم لك والديك، بليت انا نقابل العيد، الله يرحمك وفرح لك وليدك، الله يخليك اختي صحيحتك. ما نكذبش عليك لاله، عرفتي راه شحال هاد العام هذا راه الناس ما معيداش بزاف، وربي اللي شاهد. انا عطيت داكشي اللي قسم الله، ولا بقات شي حاجة غنصوني عليك ولا كان شي محسن. اللي كاين بنتي، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك بنتي، الله يرضى عليك. والله انا ملي تنشوف بحال هكا تتقطعوا لي في القلب، وربي اللي شاهد. انا راه عطيت من فوق من الجهد ديالي. دابا راه كاينين شي عيالات تيجبدوا الصداع، راه تنعطي انا حولي ولا جوج، تيجيوني بزاف ديال العيالات، وداكشي اللي قسم الله راني عطيته. عطيني النمرة ديالك، الا كانت شي حاجة راه غادي نصوني. مني عليا لاله، مني. ها هي بنتي عندي. ها هي. بنتي زوينة. هاك الله يرحم لك والديك. سميتك فوزيه؟ الله يرحم لك والديك. واخا لاله سيري. الله يبارك فيك، الله يرضى عليك. واخا لاله. سلامة بنتي، الله يخليك صحيح. سلام. الله يكبر بيك ودي يا منى، الله يرضي عليك. من نهار جيت عندك القهوة وتي بين عينيا بنت الدار الكبيرة وبنت الكبرانيه. صراحة انا تنشوفك امي وربي اللي شاهد. سمعي الحاجة، انا ما يخصك معايا انت خير ان شاء الله باذن الله، غير انتيا كوني معايا بنيه صافية. ايوا انا كل ما نيتي صافية ما نجيش عندك تنموحي لك وندخل وسط فراشك ونحيد جلابيتي ونحس براسي بحال جالسة مع دابا بنتي. انا كنتسنى غير صاحبتي باش ان شاء الله نعطيك داكشي في الجوا اللي قسم الله، وتختاري الحولي اللي بغيتي باذن الله. اجي الله يعطيكم الخير. حتى هي قالت لي جيبي شي ناس وجيبي شي سيد. اجي بصح ايوا الله يجيبهم على خير، الله يجيبهم على خير. انا كون حليمة؟ دخلي. انا تنعرف دقه صاحبتي. ياك. السلام عليكم. بخير هانيه. السلام. سلام. شعيبيه، اش كديري هنا؟ السلام عليكم. اش كديري عندك هاد السيدة؟ راه هي اللي كتعاوني في الشقة. حليله ركبتي ايد الصناعية، هاد السيد كتمقطوع عليه يديه. لا السيد ما مقطوعش لي يديه، انا تعرفي داك النهار دابا؟ وقف عليا فاش كنت في الطوموبيل. ما فهمت والو خويا، شرحوا لينا شنو كاين. بابا. اللي تتقول الشعيبيه، انا الدري جا دق عليا باب الدار يدي مقطوعة. لا بصراحة يدي راه ما كانش مقطوعة، كانت مسخه، كنت واكل الطعام ودركتها وسرت هذاك النهار ملي جيت طلبتك. وانا بصراحة ما نعرفوش، راه عمرني شفتو. وانا في عمري عرفتك. اسمع نقول لك، انا ماشي دريه صغيرة، انت راه داخل داري، عرفت شنو جا تقول. وزيدون انت قلتي لي ايدك مقطوعة وقطوعه لك الشفاره بسيف. وهاد السيدة هادي راه كتعاوني في الشقة وقالت لي بلي عندها اليتامى، مرة كتقول لي عندي ولاد، مرة كتقول لي عندي البنات، راه دوختني. بابا ما كاين ما وا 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 وقال. سمع نقول لك لاله، النهار الاول فاش حطيتي رجلك في هاد الدار هادي انا قلت لك تنبغي شي حاجة تكون نيشه بحال ال train. كيفاش دابا تعرفتيها؟ سمحوا لي انا راه غادي غادي عندي القهوة بصينيه. غنخليكم، غادي ندوزو بخير. صينية؟ أيه. انا هادي راه خدامه عندي وما خاصها حتى شي خير. ما حشوماش عليك، مركب شيبك، حشمي عليك شتي بلي في شعرك. وهذا راه فايت واقف عليا بالطوموبيل وراه عطيتو ديك المرة 300 درهم، قال لي عاونيني باش نشري لوليداتي حليب. ياه سيدي. بقاش تغوشوا لي على امي التومه. موك؟ دابا ولات موك. هادو راه عصابة هادو، لا نصابه. حشوماش عليكم تديروا بحال هكا وكنت بغات على الناس. تعطي الحولي. بجوجهم. دابا انا ما عمرك بقى تشوفوني في هاد الدار. انا بنيتي انا وانت ما حشمتي؟ ها انا ما منيش. ما حشمتيش؟ انا راه نديوها هو عند اللي البوليس. مزيدني. هادي غنديوها عند سمعي، غنتقى فيك وجه الله وغنحسبك امي واخا ما تبيها حتى الطفل الصغير. خرجي وسيري بحالك وحسمي على راسك وحسمي على عراضك. انا نطلب منكم السماحة، راه ماشي بوحدي، غنعيط راه هو اللي للبوليس. زيدني. وزعما راك مرا بعقلك، اتقي الله. اجي نقول لك، راه حشومه ديروا بحال هكا، خليو الدرويش راه قالك حوته وحده تخنى الشواري. دابا انا اللي جات ولا تطلبني مرا ونقول لها سيري بحالك. الفقر بنيتي الفقر. هادي راه ما خلاش ما دارش، كانت تهز الخضرة بيديها، الزيت، العود، كلشي، اي حاجة كانت كتهزها وكتاثر فيا، كتلعب ليا على العاطفة ديالي. سمع حليمة، كاينين الناس بصح ما عندهمش، وكاينين الناس لقاو هاد الطلبة وهاد السعايه خدمة، سلكاهم. عندهم الديور وعندهم الفيلات وتيطلبوا. وبصح حتى انا خدمت عندي شحال من مرة ما عندهاش مسكينه وكنحس بها. شوفي في هذا الوقت اللي ما عندوش راه ما كيهضرش، راه نفسه هنا واصله بيتا العظم ما كيمدش يديه. حسبي الله راه هادو ولاو ونعم الوكيل. نصابه. ويا ربي دير شي تاوي ديال الخير. بقات فيا حاجة وحده، جات عندي واحد المراة مع الصباح اختي وما نكذبش عليك، بقات فيا وبحال جريت عليها، هذيك هي اللي فيها الخير تتألمني مسكينه المال. خلات لك النمرة ولا كتعرفيها فين ساكنة؟ خلات لي النمرة ودابا غنعيط ليها. واختي راه ما بقينا عارفين من الصح من الكذوب. شنو غنقول لك، لا ثقة في عاتقه. سمعي نقول لك يا حليمة، انا دابا هاد الفلوس اللي في هاد الجوا هذا، اي مش واي كلب غنلقاه في الزنقة غنمشي نشري ليه الكروكيط وخلي كل واحد. عرفتي اش غنديرو دابا؟ غنمشيو انا وياك الرحبه وغيبان لينا شي واحد باغي يشري شي حولي صغير، غادي نزيدوه الفلوس وغياخد شي واحد كبير. حتى هادي خصها يلا زيد. مزيانه. يلا اختي.